تحت شعار بحر بلا بلاستيك، نظمت مؤسسة محمد السادس لحماية البيئة بشاطئ فملبير بالداخلة حملة تحسيسية وتوعوية لفائدة الأطفال في المخيمات الصيفية. وتندرج هذه الحملة التي نظمت بشراكة مع جمعية السلام لحماية التراث البحري في إطار النسخة الرابعة من عملية بحر بلا بلاستيك، والتي تتواصل إلى غاية 15 من شتنبر المقبل، تندرج في سياق الموسم 24 من برنامج شواطئ نظيفة. تنظيم اليوم عنده طابع خاص، خاصة بعد تتويج الجمعية بجائزة لالا حسنة. هذه الجائزة اللي هي مسؤولية على عاتقنا، وكنشكر المؤسسة لتنظيمها هذا اللقاء اللي كنعتبره عرس بيئي. مجموعة الأنشطة تقدم لهذه الناشئة اللي منها ورشات إعادة تدوير البلاستيك، معلومات كذلك حول التنوع البيولوجي والبيئة البحرية، وكذلك نقطة كتخصص بها مدينة الداخلة وهي التراث البحري. وضاعفت مؤسسة محمد السادس لحماية البيئة التي تترأسها صاحبة السمو الملكي الأميرة لالا حسناء، ضاعفت منذ بداية السنة الجارية من أنشطتها في مجال التحسيس والتوعية، لا سيما في صفوف الشباب، من خلال مركز الحسن الثاني الدولي للتكوين في البيئة بتحسيس أطفال برامج المدارس الإيكولوجية والصحفيين الشباب من أجل البيئة في يوم البيئة العالمي واليوم العالمي للمحيطات والمعرض الدولي للكتاب والنشر بالرباط. كما قامت المؤسسة بتحسيس العديد من الفئات من خلال تنظيم 3 مؤتمرات دولية في أوائل شهر يونيو.